تجسيد للقيم الروحية والتقدم العلمي، ينعقد المؤتمر الدولي التاسع لزيارة الأربعين. شك أن زيارة الأربعين باتت تشكل محطة كونية ذات معنى كبير ومكانة عالية جدا في وجدان الملايين من المسلمين، حتى من غير المسلمين، ممن يلتقون سنويا، ونرى هذه الأعداد تتزايد سنة عن سنة لتجديد العهد والولاء لهذا الإمام العظيم. أن عملية تنظيم الحشود المليونية في زيارة الأربعين وفق دراسات بحثية رصينة، هذا ما يسعى إليه هذا المؤتمر الدولي التاسع لزيارة الأربعين. شاركت في الزيارة الأربعينية لعدة سنوات، وحقيقة التنظيم الرائع والنشاط الجميل الذي أراه، وخصوصا هذا الوئام والمحبة والسلام الذي يكون بين الزائرين، هذه رسالة رائعة جدا ممكن أن تصل إلى يعني ألمانيا وإلى أوروبا بشكل عام. وللأسف لا توجد تقارير كثيرة تصل إلى الغربيين حول هذه الزيارة، والتي من المهم أن يتعرفوا عليها، لأنها تحمل رسائل جميلة جدا، تحمل يعني أجواء جميلة، وهذه الأمور ممكن أن تؤثر إيجابا على صورة الإسلام وكيف يتعامل المسلمين مع بعضهم.